يخلق عن كثرة الرد، أي أن القرآن الكريم لا يشبع من كثرة تلاوته. قارئنا الآن بيت الكرم والجودة شيخنا محمد أحمد السيد حميدة من أعلام الإذاعة المصرية وابن مدينة من القمح الشرقية، يتفضل مشكورا داعين الله تعالى له التوفيق وأن ينفعنا بتلاوته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل
يعمل عملا صالحا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يا زكريا إنا نبشرك بغلام يا زكريا
يكون لي غلام قال رب يكون لي غلام وكانت امرأتي قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا
وبرا بوالديه وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام قالت
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا ولنجعله آية للناس ورحمة وكان أمرا مقضيا صدق الله العظيم. فمن ذا ينكر النفحات هذه ورب العرش أوضحها جليا. فتلكم نخلة في غير وقت لمريم أثمرت ثمرا شهيا. إله العرش قال لها وهزي فأنزله لها رطبا جنيا. من آيات سورة مريم البتول تلا علينا فضيلة القارئ الشيخ محمد أحمد السيد حميدة بيت الكرم والجودة وابن الإذاعة المصرية والمقيم بمنيا القمح شرقية.